شحال دير القهوة كحلة هنايا في لندن. هنايا رانا في ليفربول ستريت، هذه هي قلب تاع قلب لندن. يقولوا كوستا مليحة بصح الله غالب المقاطعة، وكاين prêt-à-manger. دوك ندخلوا ثلاث حوانت لهنايا ونشوفوا شحال ديال القهوة عندهم، و est-ce que ال prix تاع القهوة كامل كيف كيف ولا لا لا. هيا ندخلوا نجيبوا فيها قهوة كحلة ونشوفوا شحال دير. شوفوا القهوة تاعهم كش دايرة من الداخل. هاملك هادو هما الاسعار تاع القهاوي كامل نحطهم هنايا. القهوة جات 260. هاي ليك القهوة، افتحها كش دايرة، تترعد لما ترعش تترعد. هذا السكر، كنت حاب دير السكر دير. 260 pound بالدينار هي 78000. هنايا الاسبريسو، كل قهوة وشحال تبيعها، كيما نقولوا في prêt-à-manger وقدامها كوستا ماشي سومه وحده. انا دخلت الكوستا وسقسيتو شحال دير الاسبريسو هذه اللي شريتها في prêt-à-manger، قدامه دير 235، وفي prêt-à-manger شريناها شحال؟ يعني باش تشوف باللي زوج حوانت هذا قدام هذا متلاصقين، وكل واحد شحال يبيع القهوة ديالو. وهنايا راني داخل ماكدونالد، bon باينة بلي ماشي نشري عليكم، دخلت برك باش نوريكم السومه شحال دير هنايا. شوفوا شحال دير القهوة اللي شريناها حنا خاوتي في ماكدونالد، ريبو السوق direct. كل واحد واش يقول لك، كاين يقول لك parce que هادي بنين على هادي ولا هادي، ما على باليش انايا. المهم انتوما واش تخموا وعطونا رايكم في التعليقات. ايا السلام عليكم.